السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم سهلا وحللتم أهلا، هي أنا مروة من ليلكي، واللي جايتكم بتصميم أساس الفستان بيسك. يمديكم تكتفوا بو أو تضيفوا عليه أشرطة قماشية كتنويع وابتكار في المظهر. أنا حأعتمد المفهوم الحيوي لأنها فترة تجهيزات تشكيلة الربيع والصيف، بس مع ذلك التصميم يقبل يتخيط بأقمشة شتوية ويناسب أغلب الأعمار. ويلا نبدأ بتحميل الباترن من الرابط اللي حينزل في صندوق الوصف. اطبعوه على A4، وأهم شي تضبطوا إعدادات الطباعة على مقياس 100%. وقبل ما نسترسل أقول لكم إن الفيديو ده من ضمن سلسلة DIY، واللي أعرفها لكم بمعنى يوصف الشخص لما يستغل أو يستخدم الخامات الموجودة لإعادة صنع شيء ما. فالخامة اللي حستغلها هي قميصين في البيت نضاف بس ما صاروا ينلبسوا، وراح أصنع منهم الفستان. وعشان أتأكد إن القماش حيكفي التصميم محتاجة ألصق الباترن وأقصه، وبكده أدرس مقدار وكيفية استخدامي للقماش، أرتبهم حسب الترقيم والإرشادات، أثبت الورق بالأثقال وألصقهم على بعض بالشطرطون. قبل القص أراجع قيم المقاس اللي أبغاه حسب الأجزاء المكتوبة في الجدول، بحيث تكون الأرقام في الجدول أكبر بشوية عشان حرية الحركة وقت اللبس. أنا راح أعمل الأخت بمقاس لارج، فأقص الباترن عند الخطوط اللي تمثل لارج. ممكن تعلم بقلم التحديد عشان ما تتلخبط في أشكال الخطوط، أو ممكن تحفظوا شكل الخط اللي يمثل المقاس المختار X small, small, medium, large. بالمناسبة الباترن متوفر فيه 8 مقاسات من دبل إكس سمول لتريبل إكسل، فلا تترددوا تجيبوه. أفرد القماش عشان أشوف كيف حيتوزع عليه الباترن. الأكمام سبق وقدرت من خلف الكاميرا، فراح تكون لي الجزء العلوي، أمام القميص راح يكون لي الجزء السفلي من قدام. أجيب مقص وفتاقة الخيوط عشان أفك الخياطة. لاحظوا هنا مخيط مرة قريب من الحافة، فعادي راح أقص بالمقص عشان أفتح القماش. والكل من يتفرج دعمكم يهمني ويساعدني، سواء كان بتعليق أو لايك أو مشاركة. أيضا لا تنسوا السبسكرايب والضغط على الجرس. نرجع نكمل بنفس طريقة القص، أطبقها على الأكمام. وبالنسبة لجهة الرسغ أتخلص من الجزئية البيضة، ما أبغاها، لأن كمان لما أقصها راح أفك الزم أو الكشكش اللي فيها. بعد ما خلصت أختبر تناسب القماش مع الباترن. الباترن الأمامي العلوي مكتوب قماشة واحدة مطوية، بس لأن ما عندي فسحة في كمية القماش راح أخيط الطبقتين مع بعض بدرزة مستقيمة، فيصيروا كقطعة قماش واحدة تنطوي عند نفس موضع خطي القماش المحدد على الورقة. بعدين أقفل على الطرفين بدرزة فرنسية، واللي هي إني أطبق حافة القماش أو حواف القماش وأخيط فوقها فتصير مخفية بدا المنظر. نكمل توزيع للقطع الباقية. كده خلصنا من الحمالات. الجزئية الكبيرة للقميص من الخلف راح تكون للتنورة السفلية من ورا. اليوك ما أحتاجه، فراح أفك الخياطة بالقص هنا. أيضا بالفتاكة راح أقص الثنيات الجانبية من تحت لأني محتاجتها. أفتح الكفة تبع الأزرار، والأزرار كمان أشيلهم عشان القماش المثني حيفيدني، باعتبار إن دا القميص مقاس 15 ل16 سنة، وأنا راح أخيطه بمقاس كبير نسبياً. بعد كل ده أكوي عشان أسوي سطح القماش. أيوة، أشيل الجيب كمان ما بستخدمه. نيجي للقص. أحط قماشين فوق بعض الوجه على الوجه، وأنسق الورق على القماش في المكان المناسب. أثبت عليه بأثقال عشان ما يتحرك الورق أثناء القص.
أنا مستخدم القاطع الدوار بالتعاون مع مسطرة معدنية بغرض إنها ترشدني في التقطيع بأقل نسبة انحراف أو ضرر على الورق وعلى القماش. خلصت تقطيع أشيل الأثقال وأتأكد من تطابق القطع على بعضهم ولو مقصوصين مظبوط. أجيب طباشير أو صابون أو أي قلم يزول بالماء أو الحرارة وأحدد بنقاط عند أطراف البنسة. أيضا أشوف فين موقع البوز لبنسة المقاس اللي قاعدة أخيطه وأحدد عليه. أشيل الباترن وأخط بالمسطرة على مسار البنسة من الأطراف. انقلوا كل العلامات الباقية زي الإشارات المثلثة للتجميع أو أي ملاحظة غيرها. أكمل البنسة برسم خط الوسط والمفروض اللي فوق متساوي مع اللي تحت، ونفس الشي أسويه لكل القطع المحتاجة بنس، فكده حيطلع مع الخياطة. وبعد ما أخلص تشبيك بنس الصدر والتنورة أجمع الجوانب السفلية مع بعض بالمشبك. أيضا القطع العلوية نفس الشي، وأنا متعمدة أستخدم المشبك بدي الطريقة لسببين. أولهم هو إني لما أحطها كلها حتكون المسافة 1.5 نفس المحدد في خياطة الأطراف. وثانيهم وأهمهم هو إني بعد ما أشبك أخلي أختي تجرب اللبس بدون دبابيس تجرح، فأتأكد من إن المقاس مناسب من قبل ما أخيط وأتورط، ولو طلع تمام في التجريب أعتمد عليه بالخياطة كده. طبعا البنسة أول شي، وبالمناسبة طالع لكم فوق فيديو شورت عن تخييط البنسة، أيضا حطيت الرابط في الوصف عشان ترجعوا له بسهولة كل ما احتجتوه في أي تصميم. البنسة وقت التجميع يكون اتجاهها لأسفل. طبعا دي الخطوات تكونوا مسوينها بعد ما قرأتوا الإرشادات والكتيب. نكمل خياطة قطعة ورا قطعة. حافظوا على مسافات الخياطة المذكورة، مثلا هنا في الحواف 1.5. القماش القطني من الأقمشة المريحة أثناء الخياطة، ومع ضبط الإعدادات والأدوات والممارسة تلاقوا نفسكم حصلتوا على خياطة نظيفة، وده الشي من الحاجات الأساسية اللي تجذب الناس يلبسوا من لبسك، اللي هو الإخراج بخياطة نظيفة الشكل سواء من جوا أو من برا. لذلك أقفل بعده بأي طريقة سرفلة. وعن نفسي راح أستعين بماكينة الأوفرلوك الفينتج لوك تبع الوالدة. ومن مسببات الخياطة النظيفة الكوي، فلازم نكوي عشان نتيجة الشغل تفرق جدا لما الشخص يكون كاوي عليه أو لا. كويت على الخياطة اللي في النص من جوا ودحين من برا. بعد البنسة وعلى نفس اتجاه الخياطة تنكوي الأسفل، ولا تنسوا تخلوا الحرارة مناسبة للقماش. برضو أكمل كوي على الدرزات. أقلبه لقدام عشان أأكد على الشكل، وهنا في بوز البنسة في كيرف، فأجيب مخدة الكوي عشان أنسق القماش فوق وأقدر أكوي على أطراف بأسطح دائرية. قبل ما نكمل في خياطة القطعة العلوية على السفلية راح أوريكم كيف يتجمعوا ببعض. أمسك الطرف الجانبي المخيط للي فوق العلوي وأشبكه على نفس الطرف للقطعة السفلية، بعدين من الحافة أشبكهم على بعض. أنتقل لنص المسافة عند البنسة أحط مشبك، فتقسم الشكل لنصين يمين ويسار، وعادي أوزع عليهم مشبك يصير كده تمام. طبعا في مجموعة من الخياطين يسووها بدون تشبيك وده شي عادي، بس عن نفسي والمشاهدين خصوصا المبتدئين أنصحكم تشبكوا لو بالدبوس، فكده النتيجة والخياطة حتكون مرضية ومتقنة بشكل أكبر. وأهلا بالحمالات. أفرد القماش على ظهره وأطبقه من النص، والخياطة حتكون على الطرف المقصوص كده خلاص.
طبعا بعد الخياطة تتقلب الحبال ويصير خط الخياطة مخفي من جوا. المهم طولوا بالكم وانتوا تقلبوا وحاولوا تروقوا بأي حاجة. وللعلم اتكلمت عن دي الأداة في الإنستغرام في كاروسيل عن أدوات الخياطة. بعده أكيد حنكوي، فتقدروا تعتبروا الخياطة البروفيشنال عبارة عن ماكينة بعده كي. احرصوا على إنكم تفتحوا القماش بالتمام من جهة الخياطة والطي. السجاف عندنا محاكاة وتعزيز للفستان من الأعلى، أجمعهم على بعض فالخياطة هنا على بعد 1.5 من الطرف وسرفلة من تحت. الجزء المثلثي نفس قدام، فالمفروض يكون قطعة واحدة مطوية، بس أنا عشان ما عندي مرونة في كمية القماش خليت النصين الأماميين منفصلين وراح أشبكهم سوا بالخياطة. طبعا حطيت في الاعتبار حساب القيمة اللي حتتخيط بحيث إن التوتل يكون نفس أبعاد الفستان من فوق، يعني ما أخسر من القماش وقت الخياطة. في وقت الخياطة راح ينحط الفستان عليه الحبال، بعدين عليه السجاف وكلهم على الوجه كأنهم ساندويتش، والحبال هي الحشوة بينهم. للي حاسين إنهم مو قادرين يحافظوا على مسافة 1.5 فدي القطعة تساعدكم. لاحظوا إني أحاول أخيط بشكل عكسي تكتين عند الحمالات عشان تثبت زيادة. لما نخلص أقص عند الزوايا عشان تسهل وتجمل علي التقليب. وبنفس طريقة الفيديو السابق عشان ما يرتد السجاف لقدام نجمع الطبقات ونخيط درزة مخفية عليها. شوفوا كيف يمين السجاف مع الطبقات وعلى اليسار خط الفستان، فخياطتي تكون على الوسط مقتربة جدا من خط اليسار. هطبق واحدة من بين الإضافات المقترحة للفستان. شوفوا هنا مثال، دي القطعة اللي حابب يضيف، طبقت الأطراف وكويت على القماش. أما في الحزام أقص القماش حسب المقاس المختار وأطبق الأطراف وأكوي عليها عشان تكون ثابتة كده. طبعا عرض القطع اختياري، فممكن تقللوا عن المقترح، وعددهم كمان اختياري، فممكن تزودوا عن المقترح. والإضافة بهدف تخفيف الألوان المقلمة بزيادة التركيز على واحد منهم أو تخفيف المظهر المشجر بلون محايد مثلاً. أخيراً وقت السستة أو تكفيلة الفستان من ورا، محدد لكم 2 سنتيمتر ثانية للقماش، فراح أحط 2 سنتيمتر من الطرف، والطول اختياري حسب ما تبغي طول السستة. والطريقة اللي راح أركب بيها السستة كالآتي: أفتحها وأخلي ظاهر السستة على وجه القماش، أثبت السستة بالدبوس عند المكان حق 2 سنتيمتر اللي حددته، أرجع أتأكد من الأطوال والأبعاد،
تخيلوا معايا بعد الخياطة راح يطلع الشكل كده. وبما إن التكرار يعلم الشطار نراجع الطريقة في الجهة الثانية. أفرد القماش ومقابلني الوجه، أقيس الطول اللي أبغاه للسستة، واللي يساعدني على دا الشي هو إني أجرب ألبس الفستان وأشوف قديش أبغى طول السستة. بعدين أحدد بالقلم أو الطبشور الخاص مسافة 2 سنتيمتر للخياطة عن الطرف. السستة وجه على الوجه، وأثبتها بالدبوس على طول المسمار. لعلمكم وقت الخياطة لقيت سستة أحلى واستخدمتها بدل المخفي دا اللي يعتبر معقد. المهم بكده بس باقي نخيط وخلاص، يلا على النتيجة. وأستناكم تشاركوني تطبيقكم على الإنستغرام. نصيحتي هي إنكم تستثمروا أول دقائق الخياطة في تطبيق إعدادات وأدوات الماكينة بما يتناسب مع القماش. خدي عينة من القماش اللي حتخيطي عليه، شوفي طول الغرزة مقارنة بطبقات الخياطة، وتأكدي كيف ظاهر الشد الكلي علوي وسفلي على القماش. احرصي على تناسب نوع الإبرة ومقاسها مع القماش، وجيب الدواس اللي تناسب شغلك. فدي الدقايق الأولى حتريحك وتوفر عليكي وقت في كل الشغل لاحقا، بدل ما تبدأ تخيطي وتكتشفي إنه الدرزة مو تمام فتغيري حاجة وتكملي خياطة. بعدين شوفي الضبط لسه مو تمام فتتأثر الخياطة الكلية أو ينعدم القماش عبال ما خلاص تقرري تستقري على ضبط معين. استنوني في الفيديو الجاي. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.